صدق الله. يبو يبو يبو. لك شنو هالجمال؟ لك غزال. شنو هالنصبه هاي؟ لك غزال غزال، هذا لازم ما يمشي بالقاع. ابد. يخبل. صدق الله، شنو هالوقفه؟ صك صك صك. صك. الله. يابا هاي لو عندي ايه حرام ما طلعها من البيت. ويلي لو عندي ايه واطلع وياها بالمنطقة. ايه الله. لك شنو غبي انت تطلعها بالمنطقة؟ هاي اذا عندي ما طلعها بالمنطقة. ليش؟ لان الكل يقوم يطاعون عليها ويضربوها بعين. اقول لك هذا شنو؟ اسود احمر؟ لا لا لا، ماروني. هذا يسموه اسود كذاب، هذا بالليل شكل وبالنهار شكل. حلو. بس يموت. اقول لك هذا يمكن جلد مو؟ لا بعد هذا حرير. يستاهل حرير. إيه. يستاهل الحرير. عيني. تخبل تخبل. الله. بس شوف شكلها، حتى شكلها رومانسي. مبين. يموت. كلش مبين. انا اموت على هالشكل. انا هم والله. يا يابا صاكه صاكه. يمه. وناعمه، مبينة ناعمة. بيها سلاسة. إيه. كلش. شوف نصبتها تقول حصان. ايا ما تستحون، انا حصان يا حصونه، صار لكم ساعة لك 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 لك، ما عندكم خوات؟ هاي شنو عيني؟ وانت منو يا شاب ما عندكم خوات؟ لعد على من يمه؟ بس انا هنا. على اليمن دنداري بعد وراك دنداري. احنا جاي نحكي على السيارة عيني. السيارة؟ ايه كسرت واهسنا. بعد ذيك بي ام. يلا. امشي. امشي امشي بسرعة.